هلا اول شيء لما الانسان بيوصل لمرحلة معينة من حياته وبيتعايش مع وجعه وبيتعايش وبيتعامل معها على انه هي وقود للرحلة. اي انا لاجئ، بس هي اعطاني تجربه مختلفة عن اي فنان اخر، اذا رح استخدمها بفني. رح يكون عندي تجربه الفقر وتجربه الحزن وتجربه الفقدان، الله يرحمه عمر، وعشت كثير تجارب حتخليني ككاتب وملحن عندي شيء احكيه. اما لو كنت ماشي بحياة الى حد ما مستقره ما حيكون في عندي شيء احكيه بحياتي. فانا شفت ايجابيات الالم، وما هي الحياة هالقد وردية، بس على الاقل نحن اللي نخلق لها جانب ايجابي نتعامل معه. صح. وهي الفكرة كان من اني انا حضنت الوجع اذا بدك، وحضنت فكرة انه ايه انا صح عشت هذا الشيء، بس يمكن هذا الشيء اللي حيميزني، ما في فنان تاني عاش هذا الشيء. برافو عليك، كل التوفيق لك يا رب. حبيبتي.